أكثر من 7800 سككي وسككية باختصاصات مختلفة. لو تران ديال مراكش راه داخل، كل شيء يكون هنايا على مستوى الرصيف. كلهم كيأمنوا حركة 40 مليون مسافر سنويا. السيدة محتاجة مساعدة، أنا الله يجازيك بخير. بالإضافة لأكثر من 34 مليون طن من البضائع. فترات العمل كتختلف ما بين النهار والليل، وكتشمل حتى العطل الرسمية والأعياد. تنضحيو في بقية الأعياد كنعاودو نرتاحو حنا من بعد. الحاجة اللي كتأكد بلي حياتهم ما عمرها كانت سهلة. ما سهلاش تكون كتقطع آلاف كيلومترات كل عام، وتكون طبيعة الخدمة ديالك كتفرض عليك هاد المسألة. ماشي باش تسافر، ولكن باش توصل مسافر لوجهة معينة. عدد كبير من السككيين حياتهم من ديما مرتبطة بالطريق. السلام عليكم. باقي ما جاش لا ماشين لا؟ في كل مرة محطة انطلاقة كيتبعها عمل متواصل حتى لنقطة الوصول. السلام عليكم. مراقبة التذاكر. بطبيعة الحال حياتهم كتكون مختلفة على غيرهم، متغربين على أسرهم وهما في بلادهم، وبالهم ديما مشغول معاهم. صغار الدراري، صغار عباد. الحمد لله كي درتو مع الصوضات. نجيب بحال بزاف غيره من مراقبي القطارات. انا عاد وصلت للفاس دابا. عنده 6 رحلات طويلة كل أسبوع. الله يسلمك. هذه 28 عام على نفس الحال. تعود يكون بعيد على رباط المدينة ديالو، كل مرة عنده وجهة. اليوم وصل لمدينة فاس، ودابا غيتوجه للمبيت الخاص بالسككيين فين غيبات هاد الليلة. شنو شومبر خويا؟ شومبر 22. درتيها في 21 جو كوا. ها 21 داكور. في المحطة الأمور كتمشي بشكل طبيعي. عبد القادر الخير رئيس محطة قطارات فاس كيقوم بجولة مسائية على فريق العمل اللي كيشتغل معاه. بخير. بونجور. كي داز المسائل مزيان هاد النهار؟ لا جورني مزيان؟ لي تران تخرج مزيانين الور؟ سي بون. لا كاس لي فيرسمون ديالكم السونتراليزاتور مزيان؟ كلشي مزيان الحمد لله. السلام عليكم. السي جليل صافا بخير لاباس عليك؟ هانيه. كي دازت لا جورني مزيان؟ لاباس الحمد لله كلشي مزيان. لي فيرسمون خديتيهم عندهم عند لي كيشات كلهم؟ لي فيريفيكاسيون دو باساسيون ما خليتش عندهم حتى حاجه الفلوس. لي باساسيون خديتيهم فيريفيتيهم لي زارفة كاس مزيان؟ كلشي هو هذاك. بريباراسيون الفيرسمون لا بنك غدا؟ بيان سور باقا دينا الفلوس ديال لا بنك. دوكيمون كونطابل هو هذاك. السيسكو حتى هو راه مزيان. تدخل لي سيليكت في لا جورني، تدخل لي الموديل 54 ديال هاد لا جورني. هذا الفيرسمون اللي خديت. الفيرسمون اللي خديت لي ستريس التي في ا كلشي هو هذاك. دونك واصل راك اجور غادي رحنا جورني لو 29 لا كاس مزيانه بريباريتي الفيرسمون لغدا. بيان سور الفيرسمون ديال لا بنك راه واجد. ما تنساش باش ملي تمشي خصك تخلي لهم لي زافونس باش يخدموا غدا ولا موني. لا موني باش يبقاو الصرف الليل سيتو بالليل. وي السلام عليكم. اهلا شفيق صافا لاباس عليك؟ كلشي مزيان؟ انت بخير؟ الحمد لله. سوك على لا جورني دابا في لا فان دو جورني ياك قالنا لو داني تران هو 142 20 راه نورمالمون الي بريفي يمشي في لور ديالو على لور. شحال نهار دو فواياج شحال النهار؟ On est aux environs de 5000 voyageurs. 5000 voyageurs. دونك تقريبا نكمل يمكن لا جورني ديك 5500 environ jusqu'à 6000 environ 5500 6000 لي دوكيمون كونطابل. الدوكيمون كونطابل كلشي راه فيريفي. بالنسبه لا سيتياسيون ايكلوتيري ديال لا جورني جي موازا. بالنسبه لا جورني ان شاء الله دوما غادي نكلوتيري. و لا سيزي مانيير سيزي جوسكو 29.
Donc, Oui. les postes de vente. لي بوست دو فون ديال كلشي الزروان. اوبيراسيونيل لا با دونك ما عندكش شي انومال شي واحد اون انستانس ولا شي واحد دونك كلشي مزيان دونك صافي غادي نشوفوا الديبار دابا قربنا لور ومن يكوردوني معاك لونكادرون عند الديبار لانونس ما تنساش لانونس الديبار. وصول أو مغادرة أي قطار كيعني بالضرورة الاستعداد لتنظيم حركة المسافرين. رئيس المحطة كيوقف بنفسه على هذه العملية واللي كتم بالتنسيق مع مجموعة من الأطراف بحال المؤطر التجاري بالمحطة. بخير لاباس عليك كلشي مزيان لا جورني هاد التران مشى له Ah oui, 20h40. la machine, les Les essais des freins, la mise en tête et tout est la prêt. répartition des voyageurs. La répartition, les agents de sécurité sont déjà répartis pour la fermeture des portes. Ils sont déjà prêts. Donc le train il est prêt à partir à l'heure. Inch'Allah يمشي في الوقت. Inch'Allah. بهذا. Les états de récollement وهذاك الشيء مشاو l'assistant. Ah oui. À la fin de la journée, on envoie bien sûr cet état sur. D'accord. Au les non-conformités de la gare, tu la tournée à la gare. Ah oui, bien sûr. Nettoyage, la propriété au niveau de la gare, au niveau de la zone, au niveau des sanitaires et surtout les sanitaires. Là, tout est bon. Ah là, tout est bon. Il n'y a rien de. كلهم بريزون Le personnel, le personnel tenu et les tout. assistants de sécurité كلشي بلاصتو كل شيء بلاصتو. البوست ديالو. Bien sûr. احترام مواقيت القطارات كيبقى مسألة ضرورية بالرغم من مجموعة من الإكراهات اللي مرتبطة بالضغط الكبير على القطارات بسبب نهاية العطلة الصيفية. كيبقى من اللازم التقيد بمواعيد انطلاق القطارات بلا ما يتم إغفال جانب السلامة بالنسبة للمسافر. هاد الأمور ضروري رئيس المحطة ما يشوفها مع المسؤول على الأمن. سي بوسوف صافا بخير لاباس عليك هانيا كلشي مزيان ياك 142 دابا بري او ديبار ان شاء الله لا ميزون تيت 3 مينوت يدير ديبار لي سيت فران شاف دو تران كلشي مزيان كلشي ديال التران درت مع راس الماء كلشي مزيان لا فورماسيون تيرميني دونك لي بري لي تيناج لي بري لي تيناج ديالو هو الى بيان تراسي سينيال سورتي الي دونك كوردونيتي مع لونكادرون على الديبار صافي على لا فيرسير دو لا بورت او ديبار دابا نشوف الديبار ان شاء الله ان شاء الله الديبار اون فا ريسيفوار ان اوتر تران نو تران 131 غادي يدخل دابا هو غيدخل دابا باش نبوا واحد 6 دقائق سكا 4 سكا 4 لا ريسبسيون دونك يلا باش نمشيو نحضروا للديبار سي بوسوف نشوفوا التواجد على مستوى الرصيف قبل انطلاق القطار من أجل تأمين وتنظيم حركة المسافرين كيتم بالتنسيق مع كل المتدخلين في العملية. السي احمد نشود هاد البيبان هاد الباب هاد لا بورت هاد الرادي. ياك تفرقوا على لا فيرميتير دي بورت كلشي وي هذا الباب هذه سي بون. صافي سد الباب صافي. لو تراي بارتي صافي مسدود صافي. وأي انطلاق هو بمثابة تحدي ما سهلش بالنظر لحجم المسؤولية اللي فيه واللي معيار السلامة فيه كيبقى الأهم. السي احمد ديالك عندنا لا ريسبسيون ديال 131 دابا يدخل في لا فوا 4 بعد منها غيتبعوا 133 راه داخل دابا دونك باش تريبارتي البيرسونيل دوريونتاسيون وهذاك الشيء وباش تمنع الناس باش ما يبقاوش يستعملوا السكه يهبطوا مع السوتيران لاباس دونك لي زاد اس ودوك كلشي يمشيو باش يمشي يمنعوا الناس باش يحترموا الباساج سوتيران بور ايفيتي لي زاكسيدون. ومجرد ما كيتم انطلاق قطار الا وكيتم استعداد للقطار الموالي العمل كيتم بشكل مستمر حتى كتسالي فترة المداومة. السي احمد شوف لنا هادوك باش يمشيو ياك السكه 4 راه غادي يدخلوا دابا هضر ليا مع الراديو لي زاد اس شوفنا و لا فوا 4 راه غيدخل 131 لا فوا 4 ما يدخلوش دونك غادي تمشيو للسكه 4. التنسيق بالنسبة للقطار الموالي ما كيتمش غير مع المؤطر التجاري وكيشمل حتى رئيس الأمن اللي في هذه اللحظة اتصل بمركز القيادة باش يعلمهم بانطلاق القطار اللي عاد خرج من المحطة. فاس 142 départ à l'heure. La 1255 conduit 8 348. GSM 1319. Les restés non concluantes. D'accord, c'est
دونك ياك ما بقى لنا دابا لا جورني تاع ديبار حتى 142 صافي هو لو ديرني تران. دابا عندنا ريسبسيون ديال تران 131 في لا فوا 4. ندخلوا في لافا هو داخل دابا راه في لونطري ديال لاكار ان شاء الله بيانتو يكون في لاكار. وهذاك الو 142 ديبار الور. دونك لوبيراسيون ديال 142 سالات غنتسناو 131 لا ريسبسيون ديالو هو داخل في لا فوا 4. ولي تران هاد لا جورني شفت هاد لا جورني لي تران بريسك زدتي على الور ياك تقريبا لا ريغولاريتي باش نوجدوا دوك لا ريغولاريتي كانت مزيانه على العموم مزيان تقريبا 5 10 11 وحدين الور دونك باش نشوفوا الا كانت شي حاجه دونك مع حتى في لا ريونيون ديال اللي كنديروها جورنالي ديال هادشي ديال زاسيدون وهادشي ديال لا ريغولاريتي دي تران شي اللي كانت شي حاجه دونك الحمد لله لا جورني مزيان سي بون يلاه اوكي نعم. ماشي غير استكاكيين ديال المحطة اللي كيشتغلوا بالليل. على بعد 500 متر تقريبا من المحطة كتواجد وحدة صيانة عجلات القطار والاشتغال فيها كيتم بدون توقف 24 ساعة على 24. صافي الحمد لله بارك الله فيكم. صافي هما عاد خرجوهم دابا عاد. راني هنا جيت ندير واحد الكونترول دو بروكسيميتي الدراري وخرجنا لي فواتور دابا ندخلوا على دي اش 416. لا هما صافي هما دابا داو لي فواتور وغيجيبوا لا ماشين. محمد العلوي مؤطر وحدة خراطة العجلات واقف على الخدمة هاد الليلة، وأي حاجة كيديرها ضروري ما كتم بالتنسيق مع رئيس مركز صيانة المعدات في فاس. ومجرد ما كيتم إدخال القاطرة كتبدا عملية تحضير لخراطة العجلات واللي كتسبقها مجموعة من العمليات التقنية. وخريسي كان تي خويا لا ماشين كان يا خويا لا ماشين معك. صافي يا ناس صافي زيد زيد شويه زيد شويه ليه سي بون مزيان زيد شويه زيد. عمليات خراطة العجلات كتتم بشكل مستمر بهذه الورشة، كتعتمد على آلات ومعدات خاصة باش يتم احترام المعايير التقنية والهندسية في صيانة عجلات القطار، الحاجة اللي كتضمن سلامة السير ديالو. صافي بوبكر صافي شاكش مزيان. أنس الخشيبي وبوبكر البخريسي جوج ديال التقنيين في صيانة المعدات هما اللي فيهم المداومة هاد الليلة. الخدمة ديالهم مرتبطة بعامل الوقت وهذا الشيء ما كيعنيش التسرع في العمل. 29 احترام المعايير الأساسية في الصيانة كيبقى ضروري. الأمر مرتبط بسلامة سير القطار وما خاصش يكون مجال الغلط. أرواح الناس والسلامة ديالهم هي أكثر حاجة كتخليهم يدقوا في العمل ديالهم بلا ما ينساو حتى جزئية. كلهم آمنين ومقتنعين باللي المسؤولية اللي عليهم كتبقى إنسانية بالدرجة الأولى. التقنيين هنا مازال تابعهم الخدمة في صيانة عجلات هاد القاطرة، في الوقت اللي في محطة فاس رئيس المحطة مازال كيتابع وصول القطارات وكيعطي آخر التوجيهات قبل ما تنتهي فترة المداومة ديالو. السي حمد باش تقول لهم على ترافيرسي دي فوا وي بيان سور ممنوع
راه من هذاك سي ديجا بارتي هذوك الشيء باش ما يتهرس شي واحد. سي احمد سي احمد التفيق الله يسرعك. ياك ليكلاراج مزيان؟ لا جا مزيان. الكونتر مزيان ديك لا مزيان ليكلاراج تا هو مزيان. لا جي فيريفي لك الناس كلشي سوتيران كيصير. اوكي لا ريسبسيون ديال هذا التران والاخر غادي يتبعوا في الجهه الاخرى اللي ياكو لا بريباراسيون ديال الباساسيون مع لونكادرون بور لا جورني كلشي ريزيرفاسيون غدا عندك؟ لا ما كاينش لا ريزيرفاسيون. يقولون يدفع كونز دابا حتى لو 3 9 عندنا. لا حتى لو 3 9 لي رسول ديال حتى لو 3 فوالا 5 بيريود دازيو الحمد لله. دونك لي زوت تايم ما عندناش شي تايم غدا ولا شي حاجه نو لا ما عندناش. فيريفيتي داك ريزيرفاسيون بيان سور باش تخلي الباساسيون لو كادرون برولون. دابا هي لا سورتي دونك سي بون سي داك الشيء باش الا كانت شي خدمه ياك غتكملها سير يلاه سير غتكمل داك الشيء ديالك انا ولي صافي. بعد ما تم تأمين عملية دخول القطار المحطة، المؤطر التجاري خاص يبقى في الرصيف باش يأمن حركة المسافرين. مباشرة بعد هذه العملية غادي يسلم المهام للمؤطر التجاري اللي عنده الخدمة هذه الليلة. نفس الشيء بالنسبة لبوسوف مبارك رئيس الأمن اللي كيستعد باش يدوز الخدمة لرئيس أمن آخر، ولكن بقبل خاص يعلم مجموعة من المصالح بوصول القطار اللي يشرف على عملية دخوله. دابا غنوجدوا المسار لهذه القاطره اللي صيفطنا ل 134. وعليكم السلام سي منير، بارك الله عليك. دير بخير بسم الله. السلامة. لاباس الله يسلمك اخويا، الله يبارك فيك. الله يبارك فيك. دونك عندنا لا ماشين ديال 133 في لو كاري تيبا 134 ولي التنرير عنده سنة يجاوبني نعطي لوتوريزاسيون باش يرفوا لي لا في سي ام. عندك لا رام ديال 133 سير فوا 3 وعندك لو ريست ار اس. كاين لاليرت ميتيو فاس كتازا كرسي وجده. التنسيق ما بين رؤساء الأمن كيبقى ضروري. ليكسيبسيون الوحيده اللي كاينه توجيهات المرتبطة بأي قطار غيدخل أو غيخرج من المحطة هاد الليلة خاص بوسوف مبارك يعطيها لعبد المنير اللي غيشد عليه الخدمة. لي كوموند راهم دازو، لي تران كلشي جا كلشي مشى. شاف تران 133. الو وعليكم السلام ورحمه الله وبركاته. نعم سيدي. سوبريسيون 2206. مرحبا. اليكوت سيدي حرازم فاس كاراكار 21 ريسات. رؤساء الأمن ديما مشغولين بالاتصالات واللي كتكون مع مركز القيادة، المحطات، القطارات، فرق المناورة ومصلحة المسافرين. العيون إفاس 1796 pour 2250. داكور سيدي. الدور اللي كيقوموا به رؤساء الأمن مهم وكيساهم في تنظيم حركة سير القطارات داخل المحطات باحترام معايير السلامة والانتظامية. هاد الشيء بالاعتماد على منظومة معلوماتية متطورة كتسمح بسلاسة الحركة وكتاخد بعين الاعتبار معايير الأمن. دونك صافي منير انا مشيت راه كلشي مزيان. يلا بون كونتينياسيون. ماشي غير بوسوف مبارك اللي كمل الخدمة ديالو اليوم، حتى المؤطر التجاري كيستعد باش يسلم الخدمة للمؤطر اللي عنده المداومة بالليل. السلام عليكم. سي معتصم صباح بخير. لاباس عليك؟ هاني صباح الحمد لله. صباح بخير. صباح الحمد كي وصلنا
Donc, vous allez d'abord travailler la nuit. La journée d'aujourd'hui, donc les trains, presque la majorité sont partis sans retard. Donc, on a fait une tournée, bien sûr, concernant la gare, concernant la vérification de nettoyage. Le nettoyage était bon, il n'y a pas de conformité. Concernant les agents, les ADS, bien sûr, les contrôles de sécurité, les surveillances sont tous en place. C'est un cas. الترافيك مزيان presque on a réalisé presque 5000 voyageurs. On attend bien sûr avec bien sûr le service de nuit parce que مازال كنبيعوا دونك كنوصلوا واحد على fin de la journée وصلوا واحد 5500 حتى 6000 ان شاء الله. Les trains كلهم دخلوا مزيان. Là les trains كلهم sont arrivés. Alors il vous reste bien sûr un train de soirée 135 il est déjà sorti de مكناس. ما عدا جبرنا واحد جوج الناس قبطناهم هنايتي في المحطه وواحد لا في المحطه هنايتي في الباب لي زاد اس ضبطوهم بيان سور عنده واحد السكين وحنا عطيناهم البوليس وداوهم باش المسائل صافي. لي زاديس هما اللي شدوهم. وي لي زاديس هما اللي شدوهم. هذه من جهه بالنسبه لي تران درنا واحد لو كونترول جينيرال كونسيرنو لو نيتواياج كان لو نيتواياج لي سانيتير كان مزيان يا با دو نون كونفورميتي كان لا ميم شوز اون في بيان سور ان كونترول les arrêtés de caisse. J'ai fait bien sûr 4 contrôles de. Oui. N'oubliez pas de faire bien sûr 1 ou 2 pendant cette nuit parce qu'il est déjà recommandé par les instructions du chef de gare. Oui. Aussi de faire bien sûr une tournée ici concernant bien sûr une tournée générale concernant les quais, concernant les nettoyages. L'éclairage مزيان. العمل بالتناوب واحد كيتسلم الخدمة على الآخر. المهم ما تبقى حتى مصلحة ما فيهاش المسؤول عليها. العمل كيتم 24 ساعة على 24 على طول العام دون توقف. ماشي غير في محطات المسافرين ولكن حتى في مصالح أخرى في حال وحدة صيانة القاطرات اللي الملوكي حسن غادي يبدا فيها الخدمة هاد الليلة. السلام عليكم. اهلا سعيد بخير. الحمد لله سلامتك صافا كلشي بخير في امان الله. بارك الله. ارتاحيتي شويه؟ الحمد لله بارك الله. كلشي مزيان؟ اللهم بارك لك. سيدي مزيان كلشي بخير اللهم لك الحمد. كلشي موجود. فوالا بعدا لي زاباري ديالك هذا كومبيني سويريت ماغازان بور لا تواتور هذا لو تليفون 3 جي. بلوس دو سا كاين عندنا لي ماشين هنا عندك واحد لا ماشين 1203 1302 بليتو جات في 123 il est visité. جاتك هنا لا 1303 جات في 185 ها هو الميكانيسيان انا ريان سينيالي كلشي بون كلشي مزيان. وعندك لا 1257 جات في 129 لو سو سينيالمون كي انورمال هو لا مونك دي تويو دي سابليان. تويو دي سابليان صافي سيدي كلشي عندك مزيان كلشي بخير. لا دي اش 416 راح دخلنا التور بور لو زيناج دابا غيساليها بور لو تران 201 ادخل تخرج علمكم وخرجوها ملي تسالي صافي. اخويا بون كونتينيتي الله يعاونكم بون وي تبارك الله عليكم الله يعاونكم. في الوقت اللي الملوكي كياخذ التوجيهات اول قاطره غيشتغل عليها هاد الليله بدات كتدخل الورشه. عند راس محمد وين ذاك الكامل يلا شو تما كاين شي سينيال ما ولا شي حاجه. هذيك راه ديما اسوي برشي لا كليم ولا كاين شي كونسين في لافيش روز صافي مزيانه صافي نسكتو اخويا وهذا باش نبداو لا فيزيت ديالنا. يلا انا غادي نمشي ناخذ السوارت باش نحل لا طواتير. طيح انت باش الدراري د لابارتي ميكانيك ينزلوا صافي سي بون نسول حسن. صيانة أي قاطرة كيتم تقسيم المهام فيها على حساب الاختصاصات ديال كل تقني. وفي الأول كاين معايير مرتبطة بالسلامة ضروري تتخذ بعين الاعتبار قبل الشروع في الصيانة. هادشي علاش الريماني محمد غادي يتكلف بوضع إشارة منع باش ما تدخل حتى قاطرة أخرى.
معايير السلامة كتستدعي كذلك قطع التيار الكهربائي لتفادي أي مشكل ممكن يجرى. نغنسيني ما كاينش والو صافي لا راه مزيان. دابا الدوره مقطوع هبطوا نتوما راه غادي انا نبدا لا فيزيت في لابارتي ميكانيك. يلا الله يعاون. يلا عاون. 4 ديال التقنيين غادي يقوموا بالصيانة ديال هاد القاطرة، 2 منهم كيتكلفوا بالجزء الكهربائي، في الوقت اللي 2 التقنيين الاخرين كيتكلفوا بالجزء الميكانيكي في القاطرة. يلا حل السمح. يا بسم الله. سير انت الداب هذاك وانا غادي ندير هنايا. يلا سير تما. وحتى في الجزء الكهربائي للقاطرة كل واحد كيتكلف بفحص أجزاء من المعدات. اندراس سمح انا راني ساليت لا فيزيت. بالنسبه لي بوند ديزير ولي شانت وداك الشيء راه كلشي مزيان عندي انا الكونطو مزيان. لقيت دي طاج دي شوك. ابارامون الى طامبون كيكو شوز كور دو روز. وعندي هنايا اون كاسور في البالونسي جيبو لي رامبلاسي. صافي واخا. يلا باش تمشي للمكازا جيب السوارت ونتعاونوا نبدلوه. يلا سير اخويا. في الجزء الميكانيكي للقاطرة الملوكي حتى هو في هذه اللحظة كيقوم بالصيانة في الجهة ديالو. عطينا الكيا دابا 7 لا هوتور 27 كيا شوف صار معك ديك الدراسة الأولى واش في الزيت. في الوقت اللي التقنيين هنا خدامين على هذه القاطرة في وحدة خراطة العجلات الصيانة تقريبا كملات، وفي حال ديما المشرف على الصيانة كيجي باش يراقب ويشوف كيفاش كتتم عملية الصيانة. السلام عليكم. السلام عليكم. سي علوي صافا بخير لاباس. شكون دخلتو دي اش 416 416 ديتيكتور فيها واحد فيها ميبلاورو وشاش دابا دخلنا باش داكور داكور كاع لي زيسيو غادي يدوزو. بزاف دي زيسيو غادي داكور درتو لي رولفي كلشي غيدوزو بزاف دي زيسيو على حساب هذه ان شاء الله تحاولوا تخرجوها باش تاسيوري تران 205 ان شاء الله تكون واجده ان شاء الله. ياك تكون واجده 205 تكون واجده ان شاء الله. ايوا صافي داكور. المهم غير ماشي بغيت نقول لك باش تاسيوري لو سويفي ديال دي اش 419
باش اون فوا ترجع عندنا تكون بروغرامي انها دوز باش ما ديرش لنا شي بيرتورباسيون اللي تجي بلانيفي اون فوا داكور تدخل الفاس ندوزوها. ايوا صافي داكور يلاه تبارك الله عليك سيدي. عملية خراطة العجلات الخاصة بهذه القاطرة كملات. نفس الشيء بالنسبة للتقنيين بوحدة صيانة القاطرات اللي كملوا عملية الصيانة ديالهم. دابا لانترفونسيون هي سالات بالونسيرات تبدل وانا غادي نمشي نسد لي سيكسيونور هذاك الشيء وانت تكلف بلي زيسي ديالك. اوكي يلا انا ندير. وفاش كتكمل عملية الصيانة كتجي عملية التفحص اللي غادي يقوم بها في هذه اللحظة كورو محمد، ولكن بقبل الريماني كيتكلف بإعادة التيار الكهربائي. يلا السي محمد صافي راني رديت الكورو راه الضو مزيان. صافي ديماري. يلا خويا ديماري باش دير لي زيسي ديال الماشين. نديرو لي سي ديال الكريسير البودا. اي ولي طونشيتي ولا تراكسيون افو اريان. تراكسيون افو اريان. دونك غنبداو بالكريسير البودا. يلا واخا. عملية التفحص كتشمل كل المعدات ديال القاطرة دون استثناء، وخاص التقنيين يتأكدوا باللي كل شيء كيشتغل وفق المعايير التقنية اللي كتضمن سلامة سير القطار. لافو مزيان. دابا درنا لا تراكسيون اريير صافي سي بون. انا غادي نهبط باش دير لي ليكليراج اكستيريور. اوكي يلا خويا دير داك لي سي ديال لي فو ليكليراج افا مزيان فار صافي. صافي مزيان دير هذاك صافي صاي سي بون. وفاش كتكمل العملية ديال الصيانة التقنيين كيخصهم يدونوا كل المعلومات الخاصة بالمعدات اللي تم إصلاحها والحالة ديال القاطرة قبل وبعد الإصلاح. يلا سي محمد صافي دابا لي زيسي سالاو. اسكت سكت لا ماشين احسن على ما صافي سكت وديزاكتيفي بوستو. يلا دابا نمشيو للبيرو باش نسجلوا كاع داك لي طرافو اللي درنا وداك الشيء اللي درنا لا فيش كونفيرميتي وفي سميتو في كايد ريباراسيون. سالاو الدراري البارتي ميكانيك غادي يكونوا سالاو وحنا نكومونيكيو معاهم. تشوف معاهم باش الا سالاو باش غادي يلا الكارني دبور جبتو. نكملوا هادي راه بداو البارتي ميكانيك. هو خصنا نكملوا حنا البارتي ديالنا. يلا دير لي زيسي تما الكوبلور شفناه راه مزيان. السلام عليكم. السلام. صافا لي زيسي كلشي مزيان ياك؟ سي بون لقينا في الكونتودور لقينا عندهم شويه الفيا لي طونشيتي كلشي مزيان. مصطفى لا بارتي ميكانيك ديروا لي فيديو بودا رايس ريغريسيون دو راي مزيانين اللي درنا كلهم مزيان لي طونشيتي مزيانه. سي بون سي بون. شنو غادي دير هادي؟ تبع الصون. دونك الله يعطيكم الصغر طول البال. لي ماشين راه دابا راكم عارفين سي لا بيريود ديال فان دو فاكونس وهادي. دونك الماشين ديالنا راه تبع الصون روني بيان روني اتون مازال الوقت لو تران ديالنا لا ماشين ديالنا حنا بزنا مزيان. الله يعطيكم الصغر كون سويي فيجيلون ان بتي بو و لا سيكوريتي. مصطفى لا سيكوريتي لا بارتي ميكانيك
لوميتيف دو بودان ولي كوت يكونوا مزيانين الله يعطيك الصحة. داكور غادي تشوف كمل. دبور غنردوا لا ماشين ونعطيوها لهم بون صافي. يلا نشوفوا له ماشين دابا اللي دخلات. ايوا المهم ما نوصيكمش. وي بون سيرفيس. ميرسي. يلا سي معمي شوفوا لا ماشين اللي دخلات. العمل بالليل كيبقى حاجة معروفة على السكاكيين. التحدي في الحياة ما سهلش، كيخليهم يكونوا بعاد على الأسر ديالهم في فترات من المفروض يكونوا فيها في جنبهم. ولكن حياة السكاكي مرتبطة حتى بحياة المسافر. هادشي علاش ليلة من حياتهم كتعني باللي القطار الغد ليه غيمشي بسلامة ويحافظ على حياة غيرهم من المسافرين. وبطبيعة الحال الخدمة ما كايناش غير بالليل، وكتبدا من الساعات الأولى تحت الإشراف ديال زكريا بلعوشي رئيس مركز صيانة المعدات في فاس. صباح الخير. صافا ماشي مزيان الحمد لله. 114 مزيان خرجوه ولا باقي؟ هو وقف عليه عندك يمشيو يديوه روطاريال. وفي حال كل صباح كيكون عنده اجتماع يومي برؤساء الوحدات والمؤطرين، واللي كتقدم خلاله تقريرات مرتبطة بمحور فاس والمعدات اللي محتاجة للصيانة. السلام عليكم. صباح الخير. صافا ماشي مزيان. يلا سيدي شامتو. دونك بسم الله الرحمن الرحيم نكومونس لا ريونيون جورناليير ديالنا. نبديو لي في ماركون ديال لا جورني ديال البارح. داكشي اللي خارج في رابور جورنالي ديال بيك. كيسكيليا كوم سينيالمون سي نجم. عندنا رياكسيدونتال ديال ان كونفوا تران 600 Oui. Tontonnement d'un âne à Strat. Oui. Donc il y avait un mec là, la voiture qui a été retirée du train à l'arrivée, 354. On l'a retiré suite à un mec là en cours d'usinage. D'accord. Il y en a tous. Il y a de légers dégâts 1417. Si vous ne pas apparemment à dire Oui. La 1417 a eu des dégâts sur le coupleur 380 qui était endommagé, plus une fuite sur le demi-accouplement CP. Les dégâts sont réparés, la machine a suivi le train à temps, malgré l'arrivée en retard de 30 minutes. Donc sans conséquence. Sans conséquence. Bien. Donc par rapport les signalements de l'assistant clientèle, puisqu'on a des signalements, notamment tout ce qui est climatisation, confort. ديجا بالنسبه لا سونوريزاسيون ما كان البارح وكان سينيالمون. الا بالنسبه لي تران ديال او ديبار دو فاس ولا داخلين فاس. بالنسبه للسيستم دي بورتور ما كانوش لي سينيالمون. بالنسبه لا كليماتيزاسيون بورتون كاين 3 ديال لي سينيالمون. كاين في التران 3 كاين في التران 123 لا فواتور 2421 تران 127 91113 و 91303. وي هادو ديال البارح. هادو ديال البارح. بالنسبه لهاد لي فواتور ديال 127 لي دو ديرنيير هادو راه جي شارجي ليكيب ديال فيها باش دير لهم اون فيزيت. اون برانسيب باقيين هاد لي فواتور. وي داخلين عندنا مازال هنايا. داكور. غيديروا لهم فيزيت وغيديروا لهم سويفي نيسيسير. بالنسبه لوطر فواتور 2421 كنتي 123 هادي لا سياره ديال التران اللي كان ماسيوري التران قال بلا كانوا فيها ان بروي انورمال مي دخلت عندنا لقينا ايفيكتيفمون بلا كاين دي تراس دو شوك في الموتور دونيتي. داكور. Le moteur a été remplacé par le service nuit. La voiture déjà a un train. D'accord. C'est tout. C'est le client. C'est parfait. Donc nous la réalisation ديالنا ديال البارح en termes de production. البارح كانوا عندنا 3 voitures arrêtées pour tour en fosse, une voiture arrêtée pour climatisation, une voiture pour le port. Alors la voiture 2056 اللي كانت immobilisée pour le port d'accès هذه راه بدلوا لها لي بين وتعطى صباح. 3068 pour la climatisation ça y a réparé, ça c'est bon.
وثلاثه ديال التورونفوس 7218 3079 و 72411 ثلاثه خرجوا مزيانين. داكور. دونك ندوزو لا سيتياسيون ديال هذا النهار سي محب بوغ ماتيريال غومونكي فواياجور. وي عندنا جاتنا واحد لافواتير 6005 بور تورونفوس جاتنا من كازا فواياجور. جات البارح هذه بالليل؟ وي. وي. عندنا لافواتير 3054 سويت لانسيدون تاع التران 600 اللي كروسين ناجي. وي جات بور مي بلا اورو حتى هي تفوت لتورونفوس. داكور. وي عندنا لافواتير 14100 بور كليم تريفورمات هنا فاس. شحال النمره ديالها؟ 14100 تريفورمات هنايا بور كليم. هذه واش إلا ايتي سينيالي ولا؟ لا هذه نورماليتي ديتيكتي لور لا بيان. داكور. اليوم غادي تخرج ان شاء الله. ان شاء الله. وي. عندنا ان فورغون جينيراتور 990 بريفي باش يمشي لي زاتولي د مكناس بور موتور ديزل افاري جانا من مراكش. فوقاش جا هذا؟ جا تا هو البارح. البارح. 127 فيه سوبريسيون. دونك خصو يمشي لمكناس هذا. وي. داكور. لي زاتولي د مكناس. وي. وي. وعندنا لا فواتير 4004 حتى هي بريفي بور لي زاتولي د مكناس بور موتيف رومبلاسمون ايسي. مراكز صيانة المعدات متواجدة في مجموعة من المدن، وكتبقى مؤسسة الصيانة الصناعية بمكناس أكبر مركز واللي كيشتغل فيها 197 سكاكي. وكيقوموا بعمليات الصيانة بكل الأنواع ديالها، واللي كتشمل القاطرات المتحركة بالوقود، القاطرات الكهربائية، قاطرات المناورات، عربات المسافرين، صهاريج نقل الوقود وغيرها من أنواع الصيانة. شادلي مصطفى رئيس ورشة صيانة بحال كل صباح كيقوم بجولة تفقدية على التقنيين اللي كل واحد فيهم مختص في صيانة معدات معينة. السلام عليكم. صباح رشيد. بخير سي مصطفى بخير. عليك. كلشي مزيان. صباح لو رelevé ديال فيلبروكا. وي اون في ليكسبيرتيز ماتنا دابا. وي داكور. نشوف فين وصلتي. دابا عندنا لي توريون غيبقاونا لي مانطون. داكور. Donc, pas de constatation anormale de la chirurgie. Non, tout est bon. On a fait le ressuyage. D'accord. Au organol. On a contrôlé les fissures. Oui. Donc c'est bon. Maintenant c'est l'expertise. D'accord. Vous avez contrôlé les vis des Oui, bien sûr. Le serrage des vis. D'accord. Toujours avec. D'accord. Oui. Apparemment les trous ديال graissage. Ah oui. Bien sûr. ما كاينش des corps étrangers ou de. Non, il n'y a rien. Non, ça va. Non, il n'y a rien. Il y a rien. Ouais. Parce qu'on a nettoyé avec White Spirit. Avec le White Spirit, on a fait. Okay. On a fait le rinçage du circuit. Le rinçage ديال le circuit كامل. Ok. D'accord. Donc بقى لك شنو هنايا لي رولفي اللي بقاو لنا؟ بقاو لنا لي مانطون. لي مانطون غنديرو لهم عاوتاني ليكسبيرتيز ديالهم وغنشوفوا الرولفي ديالهم. D'accord. On va contrôler le relevé dimensionnel des mentons. راك عارف l'importance ديال فيلبروكا. Ah oui, bien sûr. Ah oui, bien sûr. هو اللي تنبنيو الموتور. Ah oui, c'est une responsabilité. Vraiment, c'est l'arbre manuel. L'organe le plus. Ah oui. Ah oui. D'accord, d'accord, c'est très bien. Il n'y a pas de constatation instrument, il est bien étalonné. Non, l'instrument il est étalonné, il est bien. Ok. On a déjà le talon. On a contrôlé déjà. Tu as contrôlé avec la cale étalon. Ah oui, c'est ça. Tout est bon. Tout bien étalonné. Oui. C'est très bien. Bien étalonné. Très bien. Donc, à dire livrer dans le délai. Hein? Oui, bien sûr. Bien sûr. Nous avons un temps alloué, donc il faut. Une fois terminé, il faut le livrer. Elle a le remontage du moteur diesel. Oui, d'accord, d'accord. Salam alaikum. Wa alaikum salam. Ça va, Zoubir? Ça va, merci. Ça va, la bielle? Oui, c'est le contrôle géométrique de la bielle. Ça va, ما لقيتيش une non-conformité ou des dimensions, l'ovalisation, tu as contrôlé? En cours de contrôle de l'alésage. D'accord. Du chapeau de la tête de bielle. Tout est conforme, la fiche de conformité? Oui, tout est conforme. Voilà. Ici, plus 2. Alors on est dans la tolérance. Voilà, on est à 111.
À 111,02. Donc c'est bon. C'est bon. Le contrôle géométrique, après avoir X réussi et nettoyé. Bien sûr. Et contrôler l'éclairage. Maintenant, on passe au contrôle géométrique. Depuis le contrôle des addons, de la bielle, c'est bon. C'est bon. Vous avez rodé là ou là... Non. Je n'ai pas rodé. Ok. D'accord. Vous avez contrôlé la bague. C'est bon. C'est bon. Oui. Ok, d'accord. D'accord. Vous continuez. De toute façon, le vilebrequin ou les autres organes se mettent livrés dans les délais pour l'équipementiage, pour le remontage du moteur diesel. D'accord, monsieur. D'accord. Ok. Salam alaikum. Salam rahmatullah. Ça va Farid? كل شيء بخير؟ صحة لاباس؟ الله يبارك فيك الباسبور. La culasse. Oui. C'est bon. دابا نديروا l'épreuve. D'abord en phase de l'épreuve hydraulique. Sinon, vous avez rodé les soupapes. Les soupapes. C'est bon. Après expertise des sièges وداك الشيء الا كان مزيان les soupapes عطوني expertise des sièges ديال les soupapes. الا كان tout est bon تنديروا الغوداج ديالنا. تمشيو l'opération de rodage. Mais avant tout تنديروا l'épreuve hydraulique. La phase de l'épreuve hydraulique elle est très importante. راك عارف على les fuites. Les fissures الا كان شي باش ما يدوش الماء le côté ديال le moteur diesel الكارتر. D'accord. نشوف le côté الاخر. Les injecteurs راكبين. Oui. Donc les injecteurs, on ne les a pas déposés, mais je suis l'étanchéité au niveau des puits d'injecteurs. Oui, c'est ça. D'accord, c'est bon. C'est bon. Donc, on fait monter la pression. Ça fait, tu continues une chaîne. Ok. الشادلي مازال تابعه شحال من حاجه في الخدمه هذا النهار خاص يوقف عليها. نفس الشيء بالنسبه للناس اللي كيشتغلوا بمركز صيانه المعدات فاس اللي مازال مجتمعين مع رئيس المركز اللي كيعطي التوجيهات ديالو ليهم بالنسبه لاصلاح المعدات اللي خاص تتم في احسن الظروف وتحترم معايير الجوده والسلامه. Donc pour récapituler, on a deux voitures pour le tour en fosse pour reprofilage. Donc هذا aussi اللي على فوقاش يكونوا واجدين. عندي 3 voitures disponibles pour taille tour en fosse. 7218, 2411 و 379. هذول تخدموا البارح attente dégagement. D'accord. كانت la mise en place نتاع 354 plus la couchette 6005. D'accord. Donc فوقاش تكونوا واجدين ان شاء الله؟ 18 heures ان شاء الله. ان شاء الله. Pour هذه اللي هضرنا عليها ديال la climatisation, aujourd'hui même. ندير à 15 heures. D'accord. Ou les autres, on attend d'acheminement vers Meknes, qui est une fourgon, ou la voiture 4004, هادو كاين شي بريفيزيون؟ سروح acheminé par tram 206 تحت العشيه ان شاء الله. 206 Oui. عندك شي حاجه بريفو اللي تغوتيري بور تور انفوس؟ وي عندي في بريفيزيون دو فواتير ان شاء الله يتحيدوا غدا ان شاء الله. يتحيدوا حتى الصواريخ تاع غدا في الصواريخ ان شاء الله. لي ماشين سي بوشوكا؟ عندي اون ماشين ديجا بلانيفي غادي دوز ان شاء الله بالليل. دي اش 419. هذه اللي كاينه في البروغرام؟ هذه اللي كاينه في البروغرام ديجا بريفي في البروغرام بور لوكازيون. Donc prévu pour cette journée, d'accord. Donc هذه تدوز لي فواتور ودوزها. Donc بالليل ان شاء الله. ان شاء الله. بور لوكازيون البروغرام ديال لا سيمين بروشين. وي انا نشوفو نفاليديه. شحال فيه ماشين 5 لوكوموتيف. Donc 3 DH 400 et 2 locomotives 1400. Donc هادشي اللي كاين شي حاجه دو بارتيكولير que vous voulez ajouter. انا عندي un point. Donc comme vous le savez, Inch'Allah, on va participer au prix national de la qualité, l'édition 18e édition, donc Inch'Allah. Donc, pour mettre en valeur les efforts au niveau de notre centre pour satisfaire les clients d'Yenna. Donc, on a décidé, Inch'Allah, pour participer au prix national de la qualité. La candidature, au début de la semaine prochaine, Inch'Allah, c'est Bouchouka, puisque vous êtes le responsable de qualité. Début de la semaine prochaine, on adresse la note à la direction. ما ننساش واحد القضيه دابا راه الصيف ما بقى لناش بزاف باقي براتيكمون لو غون روتور كومونسرا ابارتير لا سيمين بروشين جاي مازال العيد الكبير دونك ان شاء الله نيزيتي با شاك فوا كو فوز اوري لوكازيون vous sensibilisez davantage les collaborateurs ديالكم pour redoubler les efforts راه لو سوسي ديالنا هو لا ساتيسفاكسيون دي كليون ديالنا اللي هما لي فواياجور وبيان انتوندو لو فولي ديال لا سيكوريتي سي محب الله يخليك هاد لي فواتور كي سون سويفي pour remplacement des essieux un relevé يبقى يدار chaque jour
vous les suivez à la loupe باش à chaque fois يقربوا pour programmer le وي ديجا بعدا بدينا فيه l'acheminement ديالهم. شحال باقي لك تقريبا؟ لي ميتريزابل حنا ديالنا كلشي راه ميتريزابل، كاين تقريبا غيدخلوا واحد الربعه ولا كاع ماكسيموم في هذا الشهر هذا. D'accord. ونورمالمون حتى ورا العيد باش ما كيتيبيوش لا Donc سيتياسيون. on essaie de ne pas les immobiliser une période d'affluence voyageurs. Donc on doit choisir bien le moment, bien entendu qu'on est bien suivi. وهادشي اللي كاين. Donc bonne journée الله يوفق. تشوفوا لي بو تري فور ليطا دافونسمون ديالكم ابخي نبطوا الجيست بور فوار لي بي. نقدروا نعيطوا على لابون بما قادينا لي كرابيطون. بالنسبه ليكليراج ديال الماشين راه كلشي مزيان. ولي زوفراج وين في فيه؟ Maintenant, nous sommes en train de faire les salles soniques demain. قدم لكم هذا البرنامج من طرف المكتب الوطني للسكك الحديدية.